عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا في احسن حال ان شاء الله. اليوم غادي نوجد معكم واحد الكيكه ديال الاناناس. هي سهله، طريقه سهله ومكونات بسيطه صراحه. المهم هنا نبداو بسم الله. عندي هنا المهم طنجره صغيره ولا كاسرونه ولا اللي عندكم. غادي ندير فيها 6 الملاعق ديال السكر سنيده باش ندير الكراميل. بسم الله. هذه 6 المعالق. غنخليهم يبداو يذوبوا. غندير لا ماء لا والو، خلاص ندير ماء عافيه. خليهم تينزل هاد السكر هذا ويولي ليا كراميل. مع التحريك طبعا باش ما تلصقش لك سنيده، ما تلصقش في القاع ديال الكاسرونه. هو بدا كينزل. ملي كيبدا يذوب كيبدا يتكور بحال هكا. هي سهلة صراحة، من أبسط ما يكون، بمكونات بسيطة جدا موجودة عندنا في الدار. يعني كل بيت عنده هاد المكونات، يعني ماشي حاجة كتيرة. يعني أنا درتها بالأناناس، واللي ما عندوش الأناناس يمكن له يديرها بشي حاجة أخرى، يعني مثلا بالتفاح ولا بالبنان. هذا هي كتجي مزيانة. المهم الواحد هو انه ياخذ الفكره ويدير الحاجه اللي كتعجبه. هو هذا البنات كي جا. غادي نزيد عليه دابا 4 كاس ديال الماء. ربع كاس ديال الماء. نقص عليه البوطه مزيان بالعافيه، نقص عليه مزيان ونبقى نحرك. نحرك باش ما تبقى ليا حتى شي حاجه مكوره. صافي دابا نطفي البوطه، نطفي عليه النار، نحرك واحد شويه. صافي هو واجد.
موجد لينا. دابا هنا غادي نجيب المول، غادي نحط هذه، نحط فيه، هذا هو المول. هذا هو المول، نحوي عليه، نخوي فيه هذا. نسرحها هكا مزيان في المول. بعد ما سرحتها دابا غادي ندير عليها الاناناس، نحط وحده بحال هكا. هذا هو. دابا هذه نخليوها على جنب، دابا هذه واجده جاهزه، غنخليوها على جنب وغادي نجي نوجد العجين. دابا عندي هنا واحد الصحن، نتمنى تكونوا كتشوفوا هادشي. اسمحوا لي كنقاد في الكاميرا. هنا عندي 125 غرام ديال الزبده مارغرين نديرها، وعندي هنايا 3 البيضات، وعندي نص كاس ديال سنيده. هذا الكاس كيهز 240 مليلتر، يعني نص كاس ديال سنيده. وهنا غادي نبدا نخلط بالباطر، غنزيد عليهم واحد الكيس ديال الفاني، نبدا نخلط. هنا بعد ما خلطت غادي نزيد نص كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الحليب، بنفس الكاس اللي عبرت به السكر هو بنفسه اللي غنعبر به الطحين، هو بنفسه اللي درت به الحليب، نفس الكاس. هنا غادي نزيد الطحين، كاس ديال الطحين، ونزيد الخميره. هنا بنات بعد ما خلطتها نجي نخلط بحال هكا، هذاك خفيف ماشي ثقيل، خفيف. دابا غادي نديرو فوق من هاد الاناناس، نديرو فوق من هذا.
هذا هو الخليط صافي. دابا ساليت بحال هكا. دابا غادي ندخلو للفرن ومن بعد غادي نرجع معكم نوريكم الشكل النهائي. البنات هذه هي الكيكه ديالي طابت، شفتوها. دابا غادي ناخذ هذا الموس وغادي ندير لها هكا بالجناب باش ما تبقاش لاصقه في الجناب، لان غتنقلبها. بحال هكا. ودابا غادي نقلبها. من بعد ما قلبتها البنات كتجي بحال هكا، تجي رائعه الصراحه، غزاله وخفيفه خفيفه خفيفه. شفتوا وكتعلق. هنا عندي الماء ديال الاناناس، لانه هذا اناناس معلب. هذاك الماء اللي كيكون فيه الاناناس هو باش غنسقيها دابا. نتوما على حساب كيبغيها يعني مسقيه بزاف يكثر، اللي بغاها شويه يديرها شويه، على حساب كل واحد والذوق ديالو. هنا غادي نزوقها. هاد الحفيرات هادو غادي نزوقهم بهاد اللي بحوي معسلين. بحال هكا. وإلا عجباتكم هاد الكيك جربوها ردوا عليا اخبار. إلا عجباتكم ما تنساوش ديروا لي لايك وتشتركوا في القناه ديالي باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. هي هكا شفتوا كتجي رائعه. باغا نقطع لكم طريف باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. بسم الله. شوفوا كيفاش كتجي. هذا هو الشكل ديالها، غزاله. شوف شحال هشيشه، شوف معلكه، غزاله صراحه زوينه. نتمنى ان شاء الله تعجبكم، ولا عجباتكم ما تنساوش ديروا لي اشتراك وتشاركوا في القناه ديالي، ديروا لي لايك وتبارطاجيو باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. انا اي حاجه كنديرها في داري كنشاركها معكم، ونتمنى ربي يعني نكون عند حسن الظن ديالكم ونخليكم بألف خير ان شاء الله. الى فيديو تاني ان شاء الله. ودا اي حاجه عندكم يعني شي تساؤل، شي تعليق، شي ملاحظه، ممكن تكتبوها لي تحت الفيديو وانا نجاوبكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم.